حبيبي عادي. وحبيبي please اعطيني شي شغله اكل، انا بعرف انك مخبي اكل. وحياتك ما عندي شيء. رح اسرق شي شغله. من عندي هدول. ايه شو بدك خذي؟ في جبنه، في زعتر. يلا نسرق شي شغله. تبعاتي تبعاتي هدول، لا تسرقي شيء مني. خذي يعني مو تسرقي. تعال. ما بدي منقوشه، ما بدي. منقوشة الجبنة. تعال هون، تعال هون. منقوشة الجبنة. انا رح اطلع وانت امسكني من هون. شوفي لفوق. ماسكك ماسكك. في شيء محرز؟ في شوكولا. سندويش هدول جبنة عاديات. مسكني منيح. ما بعرف لمين هدول. اسرق هيدي، رح اخذ هيدي. بتعرف احسن شيء لما بتدور بتلاقي عن جد انه في اكل. اخ يا ابي اخ. انا قلبي دليلي قال لي تحبي. تحت مشغل AC. دايما يحكي لي وبصدق قلبي، انا قلبي، قلبي دليلي.